اذا ساعة هجت واعلنت حربية انقطفت يا الكويت على السعودية. اكو باص اذا يقاتل، باص يمشي بدون شكل هرنات، رايحين حفلة يا جماعة. هذه الباصات هي اللي احتلت الكويت. ومن البصرة لحد الكويت اهد فاق العدن يوصلنا، اهد فاق العدن، ومن البصرة لحد الكويت فاق العدن. بسم الله عليك. صدامك في الكويت، صدامك في الكويت. شنو؟ اي غزو؟ اي ليش في الكويت؟ صوت اسكت ولك يا كلي صدر هلك، انا العيب تحكي وياه، انا الغير الله انطاه، انا الغير الله انطاه، انا الما بعد دنياي مو مثلك ادور فياي، اعصر عيني واشرب ماي، انا شوية بس هواي، انا الما بعد دنياي، انا الما بعد دنياي. عما هاي منا من العراق رسالة إلى آل صباح للكويت. لابن صباح أوصل رايد كلمة، وأعرف أن قرن ما ينحسب زلمة. لابن صباح أوصل رايد كلمة، وأعرف أن قرن ما ينحسب زلمة. بال90 ذكرى من دخلنا عليه، بال90 ذكرى من دخلنا عليه، جابر صبح حاشا وعوزه بس رشمه. جابر صبح حاشا وعوزه بس رشمه، تريد الخور مني وانت بيتك خور. تريد الخور مني وانت بيتك خور. يا ابن الغجر يا المال كم حشمه، يا ابن الغجر يا المال كم حشمه، لهسه براك لهسه براس ابوك اجدامي مطبوعات، لهسه براس ابوك اجدامي مطبوعات، ودست راسه بجدامي واختلف رسمه، ازين شاربك هالنوبه ذات نعاد، ازين شاربك هالنوبه ذات نعاد، طلعت كلش حقير وكاسح النعمة، درد عرضك صبح تبليط لاسرائيل. درد عرضك صبح تبليط لاسرائيل، وأعرف انك رخو وما تحمل الردمه، انا ابن الصاقرك تدريني بال90، انا ابن الصاقرك تدريني بال90، ونزلت عليك تعرف نزلة النقمة، انا ابن الصاقرك تدريني بال90، ونزلت عليك، نزلت عليك صدق نزلة النقمة. فردنا الميدان خلينا نربط الرباط. سوي الميدان. يلا خذي يلا. ومن البصرة لحد الكويت اهد فاق العدن يوصلنا، اهد فاق العدن، ومن البصرة لحد الكويت فاق العدن، من البصرة لحد الكويت فاق العدن، ومن البصرة لحد الكويت فاق العدن، البصرة لحد الكويت فاق العدن، ومن البصرة لحد الكويت فاق العدن، البصرة لحد. حكي المضموم خلى وياي بصرة، حكي المضموم خلى وياي بصرة، واريد العين بس على الزلم، ما سامع بصيت زلام، شهد تاريخنا على الموزمية. إذا ساعة هجت واعلنت حربية انقطفت يا الكويت على السعودية. حكي المضموم، حكي المضموم خلى وياي بصرة، واريد العين بس على الزلم، ما سامع بصيت زلام، شهد تاريخنا على الموسمية. إذا ساعة هجت واعلنت حربية. قطفك يا الكويت على السعودية. نكيف على العرش لو صار فيها زماط، وتدرج دامنا بالحرب دهرية. احذر من غاض البصرة، هنا الميدان القرمة. احذر من غاض البصرة ولا تتورط يا ابن الكويت. احذر من غاض.